شحال خدمت غير فيها كوزينتي، فيها ترقاعي، فيها باستركتي، فيها كلشي. البيوت طاحوا، جات السحاب كثير، والله يا البارح ما قدرنا نرقدوا، شاهد الله مولانا ورحنا وحتى شينا نقدروا نعدلوا خبزة نعجن، والله شي ما راينا كيفاش نعدلوه. رجال الحماية المدنية كانوا في الموعد لإغاثة وإجلاء العائلات المتضررة. تدخلوا بشجاعة، وتدخلوا بسرعة، وتدخلوا يعني النتائج المسنها في الوقت، وفضلهم ياسر من المواطنين تفادى عنه ما يكون ضحية. كما عودنا الجزائر من 43 سنة في أي احتياج نجبره في الوقت المناسب. جزاهم الله خيرا. جبنا مؤونة تتمثل فيما يلي 150 خيمة، إضافة إلى ذلك 400 قطار، وكذلك 300 فراش، وبعض المؤونة المتمثلة في المياه الصالحة للشرب من قارورات الماء المعدني، نظرا إلى أن في هذه المنطقة حتى لا تكون هناك أمراض متنقلة. والآن حضرنا معنا فوج التدخل الثاني يكون متمثل من 25 فردا حتى يكون العمل جماعي والتدخل اللحظي والفوري، والحمد لله لم نسجل أي خسائر بشرية. لا زالت تدخلات فرق الحماية المدنية متواصلة بعد الأمطار الغزيرة التي شهدتها المنطقة. من مخيمات اللاجئين الصحراويين الداخلة، مبعوثة التلفزيون وهبة بالزوج. في فلسطين استشهد اليوم